اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمناج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع موقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الدهاء بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافي البرى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عازمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين ليس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مناد المشتاقين شمس العارفين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحبك وقوسين محبوب رب المشرقين والمغربين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور